السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم عندنا شرح أو العفو التحميل مع برلانجو النسخة القديمة. طبعا النسخة القديمة أفضل من الجديدة، البرلانجو الأسود. أوكي، ويعني نسخة جديدة، نسخة يعني قديمة بس حلوة، يعني متطورة وأحسن. شو إذا عندك حساب؟ نعم أمتلك كلمة المرور، تدخل حساب عندك. لا أنا عضو جديد، كيفك؟ تدخل بريد وهاي كلمة سر، كون كلمة البريد تكون مسوي، يكون جيميل يعني رسمي، يكون جيميل عندك. هم كلمة تكتب بريد كلمة سر، وبعدين يطلع عليك تأكيد تسجيل الدخول بواسطة الفيسبوك، يعني تسجله بفيسبوك، يعني باسمك، راح يصير باسمك بالفيسبوك بواسطة حساب الفيسبوك. خلينا نشوف بس لحظة. شوف انه بالله ايميل هيك شرط للشرح. نسوي هو الحساب هذا، طريقة الحساب سوي 49503. نقدم الحقيقة من منظورك أنت، لا من منظور سلطة ولا جاه ولا مال. الايميل يقول ايميل يعني، بس لحظة. إلى شك والشك إلى سوء، فنحن من يقطعه اليقين. 16. طبعا دخلت ايميلي يعني. الشك تمييز، أول من يعلم وآخر من يسكت. الحرب مستمرة بلا شك يموت. ننتظر شوية. هاي بكيفك، تريد تغير اسم المستعار تخليه بأي اسم. العربية، العربية أنا أتحدث أنا من كيفك، يا دولة تريد، بأي دولة تريدها. ذكر، تفعيل تحديد المكان، كيفك. طيب هسه صار عندك هاي النسخة القديمة، طبعا أفضل. التصنيفات، غرف، تبتدي تضيف روحك منه، هذا السهم الجو. هسه انت تعمل ها. شوف طبعا، اريد منكم الاشتراك في القناة، زائد لايك حتى يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم.